نقلا نغالد غرغرون سلفرح مرا نملي لكاكي يوكني دو بارتاجي إخميمن سيدي ربي. الساكي بغي غادي نير اين نوفا اين دا غدي زاكن ربي اين دا غدي لي نروح نربي الكواليس اين دا غدي زاكن السرار نسيدي ربي. إبا بغي غنزر امي كان نعبد سيدي ربي. اسكو نتعبد ربي اكني كبغا سيدي ربي؟ اسكو دو لا مانيير كبغا سيدي ربي سي نتعبد؟ اسكو كنت نتعبد سيدي ربي اكني كيقلق؟ نو. شوي سير تجاوب منه. غادي نيم ايه. Et bien, avant Rabbi Aradinin, Rabbi Aradimlen, comment adorer Dieu. Et bien, c'est Rabbi des Tazouarans, les Kayen, Abel, Miss Adam Hawa, il garde Rabbi une qualité, une manière, il givra c'est Rabbi un qarov ghargors. Sin wasmathan, il dit qu'il gius en toashut, il Rabbi, il han Rabbi. زكنا غد سين واس مثلا نروح نلعب نربي باسكو فانت مولانا انسان هضرا غف ربي بلي عبد ربي بلي سنن ربي لي الجاردان ديدان إبا يوان يبوياس الخضرة يقفازن ويض يبوياس إزيمال مي سيدي ربي دي تزوارا يملايا غد الافونسوس يعجب راه وين كنين اباء كيان يعجبس وين كنين ابال اشو غير يعجبس وين كنين ابال سيعجب راه وين كنين كيان او بورتون بوين لو ميور Boyn San. Le problème où il est dans le meilleur Boyn San, mais dans la manière en qui rohan gar Sidarbi. Parce que c'est Zran, Kayan ou la Abel, Slan Arbebasen, Slan Garimessen, Billing, Amiki Lhan Darbi, Amiki Sinan Rabbi. Slan Billing, Smig Znub Adam, Suri Hkaya Sindbabasen, Billing, Rohna Roman, Imanensen, Sifrawan, Tenkolz. مي سيدي ربي إزلايسن إزيمال يغميثن صوفضان سلجلد من الحيوان دونك سي تزورا ربي يبقنا غد باللي ألا سوسفل ألا نعبد سيدي ربي دونك زيدا شغل سيعجب راه سيدي ربي وين كيان وسيعجب راه باسكو كيان يسلا ثقصتاكي يسلا سي مولانا يسلا قصتاكي لو معني يخدم سولون سي ديزير على حساب أولينز ان روبال تقيمو قال لا روبيليون لا روبيليون ماشي المذكر ضد داخل بولاوننا وريفغا راه اذ ينز اذ يتباع اكن يخدم يجماس لنا دونك عفاياكي وسيعجب راه لادوراسيون كاين تعجبس لادوراسيون ابل اد نروح ضاني كيد غال لي روا انوالي سيدنا سليمان دي اروا تروا لا شو يعجبن ينايك سيدنا سليمان مي يقول الأروع مي يقموس باباس يروح يخدم كوم لا كوتيمي دو سون بير سيتادير يوفاد باباس يملاياس كي يخدم يسفلاون دونك سيدنا سليمان يولي سذرار يبوي ميل اولوكوست اللي يعبد سيدي ربي مي يبوكني ميل اولوكوست اللي يعبد سيدي ربي الكوزرار لنكابون une excellente les coutumes de son père c'est-à-dire vraiment un cœur disposé un cœur يقوجدن un cœur يقسلن يسلا أمشي قاعد الباباس سي ميرفيو هنا يصب ذكرني يصب ربي يصب دان انج دو ليترنال يناياس يسلمون سثرت اكو اين تبغي اكسيد فكا لكن الولين يوسن تساروس وكروج نسيدي ربي سيدي ربي يتصبوت اندرش لا فري ادوراسيون l'Adoration العبادة نتيرت l'Adoration عندها إلان إسفلاون عندها vraiment أمذان إلي إبروفي c'est pour ça que le psaume 50 verset 5 ربنا كي قال لا تنادي mes adorateurs en esprit et en vérité de l'évangile de Jean 4, mais qui dit que c'est Samarie, ce n'est pas une forme d'adoration.
سيتادير اللي مثلا راه يعبد سيدي ربي لا دي تصبو امونا كني كيروح غير السوق نروح عندي قلاو وكراو غندي لا تصب وراش لا يتسنادي ميس عندي قلا سيدي ربي غادي يصوب غا ليغليزينس غا ساكزولينس لا يتسنادي وكافني راه يعبد الصروح التيرت سيتادير مع الناس يا بوكو دادوراتور مي سي دي فوس ادوراسيون اللي مثلا ونتصبر راه اللي مثلا يسهلن الخضعان اللي مثلا ميدي بض البروبليم السرحان ميدي بضك خضعان ميدي بض يسكيد ميدي بض الديكوراجي ولا ديون بوسفل سي ربي لك يقار زي لي بسوم 50 سيدنا داود كيقال لي بسوم 50 فيرسي 5 راسومبلي موا مي فيديل كي اون في افيك موا اون اليونس يخدم يجي العاد افيك ساكريفيس سيتادير اللي مثلا يكتجرفن دي كلش اللي مثلا ما كاين يحملك سكو لا مشي لا مسلي كان دير الفرح لا مشي ما كان الفرحم راك ديني حملاك ماشي كان مارس تفكر راك ديني حملاك سكو امسلايني غادي يوض الوقاف اندا راه يتجرب ووالني اندا فريمون عندك زمرا كيكره ومذنني نغتكره ميكشيني تو ديسيد تكره هذا باسكو تو يا دي سيت بارول باسكو سي ان ساكريفيس باسكو الحماله سي ان ساكريفيس ما ديا والله وانا ندوس كي دي بغا وسكي دي بغا ماشي وسكي دي بغا ما الا سعد شوكلان القيمه وسكي دي بغا ما راه والي مذنن ربح نسلكتيف ديك اللي ديسيدي غاد الحوس حقي دون لي بروف دوك جرب باسكو بغي غاد عبد ربي سولي وخدع غير ماشي ما دياول الاول اندا راه خدعه اسكو الخدعه نغور خدع غير ما دياول الاول اسكيدبا اسكو سكيدبا غنغلا سيتادير فريمون سو دارت دو ساكريفيس بوسفل سيتادير فريمون ذم يكتفون غير سيدي ربي. C'est pour ça qu'il y a la parole de Dieu, les Romains 12, il y a ramenez-moi votre corps comme un sacrifice vivant. لنرى عقل la volonté de Dieu. Un sacrifice vivant, un sacrifice مريلي يموت يظل يتمزل. C'est-à-dire un sacrifice vivant, tu souffres sur des choses, tu souffres تخضع متخدع ذرا, tu souffres تجرب متججد ذرا, mais tu étais fidèle. Tu étais fidèle. فهمت؟ أم الكوبي جلان fidèle. Fidèle c'est-à-dire tu ne كسك سواعين اللي يخضعهم باسكو فوالا يديكوراجي سي نتوزيس يديكوراجي كوركازيس نغا ندس دي تون كان دي برا اسيني حق الخير لو ماني اسيني الا القبلاغ لا سوفرونسكي القبلاغ مشي اين تبغى الجساو نمشي نبغى نتونيو نمشي مني كبغى الطبيعه ونديري اروح غير غرس اذعب ذا ربي اكني كبغى اذعب ذا ربي لي الصبر اذعب ذا ربي لي تزلك اذعب ذا ربي لي الحمله اذعب ذا ربي لي الوقت اكوارن ادندم تقصيت من المسيح هنايا كيروح غلموس يغوال الميز الموس سيتادير يوغا سوال يا ربي لمشي كان ميك يخدم المعجزات يسوف دي اغروم سكني لمشي ميك سوس من البحر سيتادير يوغا وال ميم ان داكني كومبرون ريان سي لا مور انت راه يخلصن هكا قالت سليكا راويك سيدي ربي هكا قالت سليكا اسمتني اي بان جو ساكريفي انا جو ساكريفي اي جوستومون دينين ولا لا بيسونس دو ديو ديريير شاك ساكريفيس il y a le feu de Dieu derrière il y a l'asphalte لا تمسن ربي لا لونكسيون دو ديو سي بور سا ساقيل قبضو سيدي ربي ولاش الشمان دي فو اندا ولاش لو ساكريفيس اندا ولاش لي رولاسيون تساوي الزمت مو تزمن ترى باسكو امزانني ديسيدين الكملن افريل سيدي ربي امين جيسبر نختار افريل نديك لربي وكيد افريل كيك لربي وكيد افريل اندا يدي تصوبون ربي وكيف فريز أنتي دي تصبر باكينين أكساكين سوثر ذا شو تبغي أكسي تفكر عفوا يجي ديني سيدنا سليمان فكي لا ساجيس يوكل الحكمة غادي يزوزيو ربي الناس أيفكر لا ساجيس ما يفكر ميم إنو تسوثر زرا يفكر أتحكم يفكر السردية يفكر توت شوز وقال لك كنت سوتر دارا أكش نفكر أونكور أون بلوس مي باسكو زمزان يروح يبوي يسفلاون سولون سون بير
نكون سفلاو نساقي نمشي لي زمرن نمشي لي زكارن سي لا فيداليتي نك تيمكليشينك على الحضورينك صاحبي بك على المسقيلة على تيزت على تزلك tu es prêt de marcher avec moi tu es prêt ربي غادي يقبل اسفلينك نا غتعبد اسفل سولون توا ولاش ربي tout le temps est une adoration fausse تكلي خير ايماني تكلي غير ايماني est une adoration l'excès c'est que la parole de Dieu ne conformez pas à ce monde présent. Les Romains 12. Donnez votre corps comme un corps sacrifice vivant. Le monde, les esquidives, il sait les esquidives, il sait les يخلع. استمشافية دوك الانسان سامديت اش يزنز اش يخلع استمشافية خشيني الا لا رولاسيون وين تعدي في شمس تعدي لك بجرب من المسيح ورجالنا المجلس ميم بيير نسينا ناس دوغي ذيك غالموت سيدي الناس هيك شراي المسيح يسنت الناس شاي ينكرني كي شراي ينكر مي ديوغا المسيح يحيى يغلب في الموت انت كنوزان فلاس بيير يخلع بكنوزا فلاس او يمكن كي يخدع يجعل نتساءل من المسيح نو المسيح اللي فيدال بين ياك خسيره غتسيدير راس كاف من الحوت انت باسكو تلهيت باسكو يسنيك لازم حد تخدع تيدي فيدال انت مي دبر لا رولاسيون كيسا جرب يديكوفري كي دا خداع يتجاك نو المسيح كي يتجارى اللي فيدال باسكو يساكريفي باسكو سكي لي رولاسيون ils sont éprouvés شو جربت اسكين لا فيداليتي صح السومه اسكا تسون فغرا ادخل صن السومه فان كان ادخل لي بولي ماشي لي بيان ماشي لي طابلات تشور صحيت لاباسين الليل ماشي الليل تو سا الكازوز صا مي ولاش لي شوز بروفوند دي لادوراسيون ربي غادي يسوى دي شوز تري بروفوند غادي يسوي لنا لي زايد ديال رولاسيوننا ديال عبادتنا سيدي ربي شوفوا الدين تواني c'est la lumière de la parole de Dieu. Je te bénis. À la prochaine fois. Je suis sûr que maintenant, votre cœur soit attiré à Sidarbi. Amen.